السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم بفيديو جديد. طبعا اليوم راح نبلش بمجموعة جديدة، واللي هي احنا كنا نلعب هون، ولكن اليوم راح نلعب مع هاد المجموعة واللي هي ال challenge. طبعا انا لعبت ده واللي هو زي ما شايفين الثاني الاول من المربع المعلم، ف رح نلعب هلا هاد وخلونا نبلش. oh shit، so ما بعرف كيف جبتها. المهم fight. From the darkest corner of the underworld, it's نشوف قد ايه دمه. 1800 يعني. ما بعرف ليه صار. oh shit، شيل حاله. مشي حاله، خسرناه. يعني فيك تقول كان سهل. Do not use speed. so كان سهل كتير، يعني قتلناه بسرعة وكان دمه قليل وضرباتنا قوية. ف القتال الجاي مع الجديد بفيديو جديد، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة و like للفيديو إذا عجبكم، واعطونا رأيكم باللعبة وبالقتال. إلى اللقاء بفيديو جديد.